اشهدوا يا الربع ان رماح اخوي بعهد الله. افديه بروحي من غير ما يطلبها.